السلام عليكم اصدقائي، عدت من جديد. اذا نكملوا على انا ما كنبغيش ندير لكم الصفحتين بجوج لحقاش الفيديو يجي طويل بزاف وانتم عندكم كل حصه، الحصه الاولى والحصه الثانيه. يعني كنفضل اني نخدم الحصه الاولى فيديو والحصه الثانيه فيديو اخر. نبداو بجو مونطرين الدرس ديال لا فراز امبيراتيف، الكماله ديال الدرس لا فراز امبيراتيف ديال الجمله الامريه، صفحه 139 139 unité 5 grammaire. Alors souligne les phrases impératives. شنو قلت لكم في الفيديو السابق ان les phrases impératives ولا la phrase impérative elle peut exprimer un ordre امر ولا un conseil نصيحه ou bien une interdiction اللي هو المنع اللي كيكون فيه ne pas. Souligne les phrases impératives. عندنا هذه phrase سنسطروا على la phrase impérative، la phrase الجملة الأمرية. مفهوم؟ إذن Est-ce que le code de la route concerne aussi les piétons؟ أول حاجة شنو كتلاحظوا؟ قلت لكم أنا في الدرس في الحصة السابقة أن la phrase impérative كتسالى إما بان point ou bien un point d'exclamation، إما point نقطة ولا علامة تعجب. شنو عندنا هنايا؟ عندنا علامة استفهام، هذا عبارة عن question سؤال. إذن هاد الجملة ماشي جملة أمرية، ce n'est pas une phrase impérative. Clair? B. Les voitures passent au four vert. السيارات كيدوزو ملي كيكون فو فيغ الضوء الاخضر. هنايا واش هذه جمله امريه؟ لا، هذه سي اون فراز ديكلاراتيف، فقط عطاتنا معلومه. فراز ديكلاراتيف انفورماتيف، فراز ديكلاراتيف لي فواتير باس او فو فيغ، ماشي امريه. مفهوم؟ ندوزو لا فراز سي ريسبكت، احترم، ريسبكت لاجون دو بوليس كي ريغل لا سيركيلاسيون، احترم رجل الامن اللي كيدير القانون ديال لا سيركيلاسيون. لا سيركيلاسيون هي في الطريق، لا سيركيلاسيون طوموبيلات غاديين جايين. المهم الوغ ريسبكت احترم، شنو درت هنايا؟ عطيت امر احترم. الوغ وي سي اون فراز impérative. Alors غادي نسطروا على هاد لا فراز. ne roulez pas à gauche، ne roulez pas à gauche. اول حاجه شنو عندنا هنا؟ ne pas la négation. ne roulez pas à gauche c'est une phrase impérative، ما تدورش على اليسار، على اليسار. فوالا alors غادي نسطروا عليها. هادي une phrase impérative. quel accident ما هذه ولا الحادثه، كالاكسيدون. هنايا تعجب، فراز اكسكلاماتيف. الوغ هنا ماشي فراز امبيراتيف، ماشي امريه. اتوندون لو سينيال بور باسي، تسناو لو سينيال بور باسي باش دوزو. الوغ هنايا شنو؟ اتوندون تسناو. الوغ هذه جمله امريه. مزيان. اذا لي فراز امبيراتيف لقينا هنايا سي دي اي اف. تمرين رقم 10 لي ايكوشي لا بون ريبونس، لا بون كاز. الوغ عندنا هنايا دي فراز وغادي نقول واش هاد لي فراز هادو اكسبريم ان اوردر ولا اون انترديكسيون ولا ان كونساي، واش امر ولا منع ولا نصيحه. نبداو بالجمله الاولى كيت لا شونسي يعني انسحب ولا خرج من لا شوسي. الوغ يمكن نقولوا كيت خرج، انسحب. هذا سيتان اوردر، امر اوردر. دوني موا فو بابيي. هنا مثلا وقف لك واحد البوليسي قال لك اعطيني اوراقك، اعطيني يعني امر اوردر. رول دوسمون كار il pleut، رول دوسمون يعني سوق بشويه، كار il pleut لحقاش تمطر. من كيقول لك شي واحد سوق غير بشويه راه الشتا، راه هذا بحالاش نصحك اولا صحك بلي دير شي اكسيدون. الوغ هادي ان كونساي. ne passe pas le feu vert. هنا شنو عندنا؟ ne pas. وشنو قلت لكم انا في الفيديو السابق؟ قلت لكم ديما ملي كيكون عندنا ne pas
هذه interdiction كيكون عندنا ne pas ديما interdiction. المنع soyons prudents يعني نكونوا prudent هي اننا نكونوا اش نقول لكم بالعربيه منتبهين اننا نكونوا منتبهين soyez prudent. شنو واش اوردر ملي كيقول لك شي واحد انتبه من طريق ولا انتبه لكتوباتك ولا انتبه لشي حاجه ولا واش اوردر لا سي ان كونساي كيعطيك نصيحه بغيتي انتبه بغيتي شغلك هذاك المهم هو كيعطيك واحد ان كونساي كلير. دوزو je m'évalue. 11 complète chaque phrase par l'un du verbe suivant. غادي نعمروا داك الجمل ولا غادي نكملوا داك الجمل داك لي فيرب اللي عندنا suivant faites présente arrêtez. بداو بقى attention au circulant بحذر le circulant. شنو غنديرو faites attention يعني خاصك دير faites attention دير ولا دير بالك ولا كون حذر faites attention en circulant. B les gestes de l'agent de circulation الحركات ديال لاجون دو سيركيلاسيون ديال السيد اللي كيصايب لا سيركيلاسيون اللي كينظم لا سيركيلاسيون. شنو غادي نديرو غادي نتبعوا الحركات ديالو. اذا suivons les gestes de l'agent de circulation. C quand le feu est au rouge. شنو غادي مي يكون عندنا الضوء احمر شنو كنديرو arrêtez حبس. ملي كيكون الضوء احمر خاصنا نحبسو arrêtez vous يعني حبسو quand le feu est rouge ملي كيكون الضوء احمر. D les papiers de ta voiture au gendarme الوراق ديالك الوراق ديال السياره ديالك الجندارم شنو غدير ليهم غتعطيهم الوغ بريزونت تقدمهم présente les papiers de ta voiture au gendarme. مفهوم. rédige une phrase qui exprime une interdiction. هنايا عليكم كامل الحريه تكتبوا لي فراز اللي بغيتو. انا نعطيكم فراز كمثال وانتم كتبوا لي فراز اللي بغيتو. rédige une phrase qui exprime une interdiction. هنايا l'interdiction المنع ديما المنع اللي قلت لكم خاصكم ديروا فيها ne pas. alors par exemple n'utilise pas هذه نو لحقاش اذا التقى ساكنا تحذف ما سبق حيدنا n'utilise pas ton téléphone au conduisant. rédige une phrase qui exprime un conseil نصيحة. هنايا ما شرحتش لكم جملة ما تستعملش التليفون ديالك ملي كتكون صايب. rédige une phrase qui exprime un conseil نصيحة. par exemple emprunte le passage pour les piétons تبع ممر الراجلين. emprunte le passage pour les piétons. rédige une phrase qui exprime un ordre. أمر. par exemple أمر فيهم arrête de fumer ولا arrête-toi. arrête-toi au barrage يعني نحبس في البراج ديال الجدرميه ولا شي حاجه هكا. او باراج. كنتمنى تكون الشرح فادكم والصوره توضحات لكم بالنسبه للفراز امبيراتيف. ونتلاقاو ان شاء الله في الحصه المقبله ومع درس جديد. وما تنساوش تشاركوا بالقناه باش يوصلوا لكم جميع الدروس ان شاء الله. الى اللقاء.